عليك شراتك ولد. باع من صورك حافظ سنة الشريعة. باع لنا. باع يا أخي. لا ماشي ماشي. ما عند حالي حالي. انت يلا. دفع البوشية يا ابو. لا في يوم رصاد. اي شيء صور. عندنا نقدر على اللغة. من عيني. عروستنا. جيب كتاب عثمان، جيب رجع زوجة. يعني انت فايز قبل شيء وفايز حالي منه؟ مو هاي فاضي حالة. وحالة صارت. ما ارفعها ارفعها. تخرج يعني. لا حابب تخرج، حابب. ارفع ارفع الشال مالك، ارفع الشال مالك، وينك؟ ارفع الشال مالك. اي بس ورا صفين. انتم ما ترضون بهاي الحالة، شلون تصورون؟ انتم ما ترضون بهاي الحالة؟ هاي حالة مو احنا بس نوصل نبدل. يوم الناس تسويها ولا هي عادي، بس تجي بالشارع تنزل الحلة تدخل الشغلة، هي تشتغل على مود الشغلة هاي. انت ما تطلع ما شنو؟ انت وين ابو العبيد؟ السيارة منو؟ انا تعال تعال. كان هذا العجلة وين؟ هذا ابو سيارتك؟ ايه 112 406. بغداد؟ بغداد. نوع شنو؟ لو تيجي. لا مو مقطوع، انما هي هي لو تيجي. مو قصة عرض ملك، انا حفلة طلاب وهم حفلة لا بعد. انتم فيكم عندكم طلاب واخوانكم طلاب. انا اقول انا هيك اسوي قاعد ما والله. يا مدير عين هاي؟ سبعة. هو قبل لا شو اسوي له؟ يكرم حتى لا خلي نفسه الشغلة مال العريس، يعني العروس سوي اياها حتى تروح مرتاح راضيا مرضيا. والله ثالث. وين ولدك علي؟ وين سكنت؟ وين؟ من قاسم هذا قاسم. علي حسين طيب تعال علي. وكان هاي اسمه رقص هاي. يا طيب. جاسم. محمد لاقي اليوم. محمد ويا ثاني. السلام عليكم. انا بجاك نشيل هاي مو زين العرق هذا. شو اسمه محمد؟ محمد راح للبيت الشابي. علي، شو مختارك علي؟ مرزا غازي. اربعة هسه طالبات اثنين شغله. هذا هم عندنا الشغلة الثالث معي. جرب المقدمة. والله ما تسعدي، والله ما تسعدي، والله لو ممكن. امر منك بس وجه على عيني وراسي. لا، وين لا ابد. ما انا ما اعطيك اياه، انا ما اقدر اياه. تعال تعال تعال. فيصل، فيصل، ايوه، ورا. ايوه، ورا. فيصل ما كان الجهاز. مدة وليكم ساعة. يلا. Oh.